المتتابعين، يلا كنتعلم المتتابعين المتتبعات منكم نعيمه. السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية. كيف ما كتشوفوا بديت لكم ال vlog من هنايا اختي. كيف ما كتشوفوا هنايا درنا واحد القصيعه ديال الكسكسو مجموعين عليها انا وخواتاتي وماما وخوالاتي. درنا واحد الصويديقه خفيفة لجدي الله يرحمه والله يجعل ربي يغفر ليه يا ربي يا ربي. كنتمنى اللي يعني شاهد الفيديو يعني من الاول يخلي ليا واحد دعيوه زوينة لجدي الله يرحمه، كمل 7 سنين باش انه توفى. ايوا لالا صوبنا هاد القصعه هادي وجلسنا وكلينا ودرنا الدعاء. ايوا لالا كيقول لك ملي الكريشه كتشبع تتقول الراس غني. خالتي شدات الكمانجه وبدات يا لالا وشوفوا ليا الموهبة. آه يا سلطاني. طلعي الفوق طلعي الفوق ما تدوش عليا المتتابعين، يلا كنتعلم المتتابعين المتتبعات منكم نعيمه. غمضت عيني. حيت الناس اللي عندهم احاسيس. ايوا يا البنات ملي سالينا شوية ديال النشاط حطينا ال goûter، درنا حريشه، مسيمنات، قهوة حليب، هكا حليوات. هذا بغيت نحل لكم هنا البراق، كنت كنضحك مع اختي ما بغاش يتحل ليا. ايوا وكويز ديالاتي نتوما كتشوفوا. المهم واحد الجماعة درناها، قلنا نبدلوا الجو نديروا صويديقه لبا، نتجمعوا على يعني داك الكسيكسو، شي حاجة بسيطة، وبغينا نتجمعوا والعواشر هادي ونضحكوا ونبدلوا الجو. ولد خالتي عمرو صراحة ما جا للدار عندنا، عرضنا عليه حتى هوايا باش يجي. ولد خالتي ما شاء الله، تبارك الله راه عنده 16 عام، راه باقي صغير. عرفتي ملي تيجلس حدايا والله الا كنحس به بحال ولدي، وظريف ومربي ومخلق تبارك الله عليه. ايوا صافي يا البنات ملي سالينا، ولد خالتي بقى كيضرب لينا شوية. ايوا نشطنا حنا وخوالاتي، خالتي ناضت كتغني، ماما غنات، ايوا ضحكنا فوجنا ودوزنا واحد النهار زوين، نتمناو ان شاء الله نعاودوه.